نسراه مهبلني، ما لقيت كيف ندير معاه. كل يوم حكاية يا خواني، مرضني ما صبت دواء. ديال بك خويا غير هرب، يطلب ربي تسلك بخير. لقلق الحيلة وزيد لك دب، معاهم ما ينفع تدبير. سقسيني انا اللي مجرب، والله ما عندك ما دير. سوق نصاره مهبلني، ما لقيت كيف ندير معاه. كل يوم حكاية يا خواني، مرني ما صبت دواه. تعجبيني كي تستعرفي انت برك اللي تقلقي روحك. تعرفي انا ال portable على واه نسربيه باه نحكي مع خواتاتي، نحكي مع عماتي، مع خوالاتي، ماشي هكاك برك. صح، كل يوم يدير رايو. علاه كاش واحد دوكا يدير راي الناس. انا normal حبيبتي ندير واش يقول لي راسي، je m'en fous. بالي شوك. انا نقول علاه زهرك معوج، انت اللي راكي معوجة. لو كان ما غاضنيش دوك نعطيك انا ديال. ايه واه خليها، هذا اللي ما يسمعش كلامي، خليها لاهية مع داك التليفون، بالك تلقى فيه راجل. كوبيان هو الزرق الناس عندها الزهر، وانا مت من هذاك العام. كاع الناس يحلف على الحب وانا احلف عليا. و normal الناس كاع تهضر في التليفون normal. انا عندي تليفون هاد الخطرة برك تليفون شباب ودرت activité فيها connexion، هم كاع يبداو ينتخلطوا يهضروا عليا. oui باي راه pas chance. والفنا كيما انا نجوز وقتي في التليفون، راني قاعدة واش تحبوني ندير؟ القاوري قال لك le temps c'est l'argent. راكي دخلتي لنا حتى القاوري. انا يما ماهيش متحيره عليا كيما نتيا. عندها الحق، كرهت منك ملي تنوضي وانتي تهضري معاها في التليفون، ضلي طلعي لها في la tension ولقات روحها معاك خاسرة صحتها. اش دير بيك؟ انا جاب لي ربي اللي ما عندوش الوقت ما يقعدش في البالكون بالخمس سوايع ويوكب على الغاشي ويصنت في الغاشي واش يقولوا واش يهضروا. ايه هنا والله ما تغلطوا. خالتي زاهيه تحملت تصبربر في كوين. شوفي والله لا غاية، ça veut dire هنا اتفقتوا عليا. تهضري بسلامتك تهضري، يا لو كان عندك التليفون راكي تفوتي كاع la cité بالهضره، والله واحد ما لحقك. سوق نصاره مهبلني، ما لقيت كيف ندير معاه. مازالكي معاهم تكسري في راسك زاهو، هاكي تقري فيهم تقوشي شي خات عليك ولا عبالكي واش حتولي؟ وليتي لهم مرشد اجتماعي ولا واش يقولوا؟ صاي ما نزيد ندخل روحي حتى في وحده. و le problème كي نعطيهم les conseils يقولوا لي دخلك فينا بركات. استناي نجاوب هذه البقرة تاع لا هولند. انتيا هكا دايما تقول والله ما نزيد نهضر والله ما نزيد ندخل روحي وتدخلي روحك، ديما تكذبي. شوفي شحال تحبونا كي دارت فم فيا. سمحي لي عمري، والله هبلتني هذيك الجاره. سمعي تقولي عليك راكي femme d'affaires، راكي فاضية الشغل، كي صايبه la liberté، ما عندكش اللي يزيرك ويحكم فيك، لا هي غير في التليفونات. كملي هضرتك. الو واش راكي اختي؟ واش راهم الدراري؟ واش راه الراجل؟ راكي لاباس؟ شوفي استناي ندخلوا نهضروا على راحتنا. لا بالي روحي لهلا يردك، كملي الهضرة في التليفون حرزي تقطعي. ليش؟ شو دخل تزورني؟ خير ان شاء الله. ما تشوفيش كاع فيا ما والو، فهمتي؟ انا لو كان جا عندي زهر لو كنت تزوجت راني في داري، مانيش قاعدة هنا نقابلك وتقابليني. ما تشوفي، ما ديري لهاش هذيك هكايا. واش يعني مهبوله؟ انا مانيش مهبوله، هاني normal في عقلي، ما عنديش برك الزهر هذا ما كان، وراني نسني مكتوب بها وعندي ال taux تاعي. يا ربي يا ربي يا ربي، بعث لي مكتوب بين نروح من قبلها، شوف كيفاش دير ليها. المهم يخليني نهضر مو بالتليفون نفرغ قلبي. خصني ندير هذاك تاع الباح نعاود. وهذاك التليفون اللي راكي مسمراته في ودنيك ليل ونهار، كاش ما لقيتي فيه فايده؟ هادي عندك الحق فيها زاهيه. يا راضية، الناس حتى تعاشريهم باه تعرفيهم، ماشي تعرفيهم غير في التليفون. ها déjà ما كانش ال réseau، ما حبش كاع يجوز. ها الزهر اللي عندي. وقتاش تخرجيني من راسي، وقتاش تخرجيني من حياتي؟ كيتيني واه ربي واه كيتيني. هي غذ معيغ عييغ. راضية، جبت لك خبر يفرح معايا اليوم. بصح تيدات؟ oui. وشنو كاش وقتي؟ جبت لك عريس. دقارة وين راني متحمسة وكيفاش تلعب نفوت غير الهضرة. قولي لي برك وين ستي، كيفاش راهو؟ مانيش عارفة وقتاش يجي. الفرحة غادي زاهية معايا فرحة. bon انا ما نعرفوش مليح، ما نقدرش نضمن لك فيه، mais وشنو جبت لك ال numéro تاعو، عيطي له قولي له انا اللي هضرت لك عليا سميرة، هكذا ربي يكمل لك بخير ان شاء الله. التليفون تاني هديه نشري لك عليها cadeau، ولا كي نروح لثمورت نجيب لك هذيك اللي قلت لك عليها هكايا. au moins نحي زاهيه من راسي، كسرتهولي. Bon. المهم هاي تزربي بعث لي ال numéro تاعو في message باش ما تشوفو حتى واحد اخرى قبل ما تديه ولا واحد اخرى تانيك. هي هضري معاه وشوفيه ومن بعد قبلي بيه. C'est pas ton problème زاهيه، ça va. انا اختي لا نصحتك في سبيل الله، عومي بحرك. Bon هاني بعث لك ال numéro تاعو message، دوك يلحقك، عيطي له وكيما وصيتك. Bon خليك تهضري معاه، هيا bye. صحيتي، يعطيك الصحة على العمر. هاجوكين انا عيطت فرج عليا ربي ونكمل نص دينية. سنوض حطك دوك نعيط له قبل ما تدي واحدة أخرى. إن هاتف مراسلك مغلق أو خارج. ال réseau sûr كي هذا ال réseau الزهرة، واش معنى ال réseau تاعي وليدها؟ ال réseau. ال réseau. أو خارج نطاق التغطية. ال réseau. هاتف مراسلك مغلق أو خارج نطاق. أنا حكايتي ما كاينش كاع زهر. لو كنا 0 في 9 3 في 3، لو كان نروح للبحر نحكيها الهادي يبكي معايا. سوق نصراه مهبلني، ما لقيت كيف ندير معاه، كل يوم حكاية يا خواني، مرضني ما صبت دواء. ديال سهو بك خويا غير هرب، يطلب ربي تسلك بخير، لقلق الحيلة وزيد لك دبة، معاهم ما ينفع تدبير، سقسيني انا اللي مجرب.